فبدنا نحيي احمد بكف حامي، بنقول له انه انت كالاسد اللي عاد الى عرينة. اهلا وسهلا فيك احمد، يعني نورت المدرسة فيك، واحنا كثير مبسوطين بهاي العودة الميمونه والهمه العالية اللي عند احمد. طبعا احمد اللي بيعرفش كان يلعب جمباز، هو بتدرب جمباز، فقفز قفزه ولا هو واقع احمد. الحمد لله على السلامة يا احمد. اذا بتحب تحكي كلمة هيك للطلاب لزملائك انك اشتقت لهم او هيك اي شيء، لانه الكل اشتاق لك يا احمد، المدرسة بدونك مش كثير حلوة. تحب تحكي؟ شكرا اخواننا الطلاب. أنا بصحة جيدة والحمد لله، والله ينصر أهلنا بغزة. اللهم امين. كف كف لا اللهم امين امين. صورهم صورة عادية عادية.